السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours اثاث ثقة في خدمتكم كما وعدناكم في دارنا الهيكا، الدار الكبيرة. رانا عند الحاج في الدار صغيرة. احنا رانا في مدينة سكيكدة وجبنا لهم ال chambre تاعهم كما وعدناكم خوتي. الحجر الصحي بتاع لحقنا لنا المكان، وهو الشيخ يقول لكم بلي ال chambre تاعو لحقت، هو يكتب لكم الكلمة. واش تقول في اثاث الثقة؟ الله يبارك. الله يبارك يعني فيك. الله يبارك، يعني chambre وتقول عليها chambre صح. وكما قلنا لكم. يعني احسن ما يكون. بارك الله عندك فيك. الكلمة، السلعة باهية زوينة منظمة، في سويعة كنا عندنا chambre. الله يبارك. سويعة الله يبارك، ارقد. الله ارقد يبارك. وتمتع والله، يعني اللي يشريها ما يندمش على دراهم، دراهمه فيها وزيادة. وحنا قلنا لكم خوتي خواتاتي. دراهمها فيها وزيادة. الله يبارك فيك. الله يبارك. وخوتي خواتاتي، كما قلنا لكم في المحل وقلنا لكم في ال page، حنا رانا على المباشر، وهاو الشيخ يقول لكم هاي la finition، واش رايك في la finition؟ finition يعني extra. كما شفتوها في ال page. الله يبارك، خير من الفيسبوك. بارك الله فيك. خير من الفيسبوك. والحمد لله، ربي بارك عليك، بارك فيك. الناس طيبين. الله يسلمك. يعني جاونا في الوقت وحنا رانا فرحانين وهما فرحانين. ونطلب من خوتنا ثاني اللي مازالوا، انا جايين لكم ان شاء الله ونزيدوا نكمل لكم كاع شنابركم بعد ما نوريكم فيديو تاع في الشرق، طالعين للشرق. اليوم كتب ربي وانا في سكيكدة ولحقنا لهم ال chambre في ميعادها كما قلنا لهم البارح، انا جايين لكم وما كاين الحجر الصحي ولحقنا لهم، وهاي chambre تهم كما قلنا لهم، كما وفينا لهم. وهذه toujours من اثاث ثقة، اثاث ثقة بمعنى كلمة ثقة. وخوتي هذا دا لينا chambre complète كما كنا نقول لكم في ال page، chambre matelas، porte-manteau، زوج مخايل، مسند و pouf، chambre تاعو كاملة مكموله. كاملة مكموله، الله يبارك. احنا ورانا في مزاد شيش، دايرة الحروش، ولاية سكيكدة، وصلونا حتى لمزاد شيش، بلديه صغيرة ووصلونا، يعني ما حشمونا، ما قال تكبروا علينا، ما قالوا انتم في بلديه صغيرة وحنا نخدموا غير الولايات، يخدموا لا بغا البلديات لا بغا الدواشر يخدموها. ان شاء الله لا قدرنا ربي هذا جاونا في الوقت المحدد. الحمد لله. الله يبارك الله وهذه فيكم، الله من يجازيكم وشكرا. وهذه من فضل وتاع السلامة ان شاء الله. الله يسلمك. ربي يعطيكم. وكما وعدناكم خوتي خواتاتي، toujours حنايا رانا في الخدمة 24 ساعة 24 ساعة، والاثاث ثقة تابعونا في اليوتيوب في الصفحة وكثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.